السلام عليكم. هذا البلبل راح اعطيه مي يسبح، بس شوفوا ايش راح يسوي وشلون يغرد لي. يقول لي شكرا. انتبهوا انتبهوا انتبهوا، اسمعوا الصوت. راح اعوفه واروح، راح اروح بعد. ايش راح يسوي؟ ايش راح يسوي لي؟ افتهمت افتهمت. عفوا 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 عفوا. اسبح. اسبح حبيبي اسبح. شفتوا شلون يقول لي شكرا شكرا شكرا.